ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ اخباركم؟ اليوم معنا شلون تنزلون لعبة ماينكرافت والعديد من الالعاب بدون دولارات وفلوس. طبعا هذا برنامج تقدر تنزل من عنده اي العاب. طبعا قدامكم ايش تدوسون على التسويق الامريكي انه بهذا اسم البرنامج. طبعا قدامكم بس اكفو اسمه هابي مور. اول شي هذا النوب، هذا نوب تكتبون اثنين من هذا نوب، هذا نوب، هذا تكتبون نوب، هذا نوب. بس خلينا نقرا شحال شباب. هذا نوب تدوسون اوكي. طبعا هيطلع لكم اسم البرنامج هذا، تدوسون على هذا الشي، تدوسون عليه. طبعا ألقاكم طريقة تحميله، امسحها قدامكم حتى تصدقون بي. نمسحها. بس احنا قدامكم نمسح مسح، تدوسون على تحميل، تدوسون يعني تدوسون على هاي، ها قدامكم هاي يتحمل شباب، يتحمل وارجع لكم هسه. طبعا البرنامج شباب تدوسون على تحميل، خليه يتحمل، بس خليه يتحمل شباب، هسه بسرعة يتحمل ما يبقى شقد. وتطبون على تختاركم اي لعبة تعجبكم، والله العظيم رب الكعبة برنامج صدقي 100% مضمون، ولا كذب، انتو صدقوا. هسه انتو خلي ينزل وانتو صدقوا كيفكم، بس خلي ينزل في الفيديو، بس يصير هذا نزل، طلعون هذا نزل البرنامج قدامكم، بس خلي يطلع، تدوسون كل شي. هسه بس خلي يصير 100، صار 100. هسه هذا البرنامج شوفوا قدامكم، شوفوا الالعاب وين. هاي ماينكرافت قدامكم. كذبت اني، بس انا محملها، والله محملها ويا شباب. اكو اي لعبة تعجبكم منها، شوف ذن الالعاب، اكو حتى بينهن ماينكرافت وفورتنايت ودرايفر، وهذا شو اسمه طباخ. اي لعبة تعجبكم نزلوها منا شباب، شوفوا اي لعبة. هسه طبعا انتهينا من فيديو شباب، اتمنى فاتكم الفيديو، ولا تنسوا لايك واشتراك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.